الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وآل محمد. اخوان، شاهدوا هذا الداعشي السعودي اللي متنكر بزي النساء، والان مسكنا عليه وحاول ان يخلص نفسه وتنكر بزي النساء حتى يخلص نفسه ويخرج مع العوائل النازحه من المناطق الساخنة من الرمادي والفلوجه وقرب القرمه. فشاهدوا هذا الارهابي المتنكر. شو اسمك؟ فاروق. فاروق، من اي دولة؟ سعودي. من السعودية. ايش قد عمرك؟ 20. ويا من تنتمي؟ تنظيم. ويا التنظيم، الدولة اللا اسلامية. فاخوان، شاهدوا هذا الارهابي اللي تمكنا من امساكه، اللي حاول كتلة كتلة. زين، كتلة اللي اخوي حاول حسن، كتلة. اللي حاول كتلة يجي نعلم ويطلع. أبوه. شو اسمك انت؟ فاروق. من السعودية، فاروق من السعودية. هذا شاهدوا ذولا الجردان داعش، والا ناخذ بحق وثار الشهيد النمر وكل عراقيين الشرفاء. شوفوا متنكر، باعوا الملابس الداخلية، باعوا زين صورهن، هاي الملابس الداخلية. هذا ارفع راسك زين، خلي يشوفوك حتى يقولون وين وجهه. هذا وجهه، هذا وجهه، هذا وجهه. اخوكم المجاهد حسن بلايس، خبير المفجرات، وعاش العراقيين، عاش العراقيين.